السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنكملوا لي كونسيبت ديال لي كوليكسيون لي زانترفاس à travers la série. ندوزو l'exercice numéro 1. Certains animaux peuvent crier, d'autres sont muets. On représentera le fait de crier au moyen d'une méthode affichant à l'écran le cri de l'animal. Écrire une interface contenant la méthode permettant de crier. Écrire les classes des chats, des chiens et des lapins qui sont muets. Écrire un programme avec un tableau ou bien les collections qui savent crier, le remplir avec des chiens et des chats puis faire crier tous ces animaux. Décrire ce qui affiche à l'écran à l'exécution de ce programme. Donc, d'abord, l'énoncé de l'exercice 1. À travers le Visual Studio, le diagramme de classe correspond à l'exercice 1. هو كيريزومي لنا كاع tous les caractéristiques des classes ديالنا كاملين اللي غنستعملو في l'exercice. نمشيو لو بروجي نيميرو 1. أنا ديجا مصاوب باش نحاولو نشرحو غير لي كونسيبت كتعرفو كيفاش تكريو لو بروجي فيزيال ستوديو. دونك نمشيو لهنا ليكزيس 1. دونك نمشيو نشوفو الدياغرام دو كلاس. دونك لاحظتو معايا هذا هو الدياغرام دو كلاس ديالنا. عندنا كلاس شا شيان اي لابان، وعندنا لانترفاس اكريال، وعندنا البروغرام برينسيبال. لاحظتو معايا هاد لي كلاس غتلقى لا كلاس شا عندها une méthode créer، une autre classe chien عندها la méthode créer. Lapin, puisque l'énoncé قال لك c'est un objet qui est muet، donc la méthode créer lapin il ne crie pas، donc la méthode ما غتكونش بمعنى لا كلاس شا et chien ils partagent la même méthode. دونك هنا بحال عندي شي اكس في الماط، عندي اكس هنا وكاينه اكس هنا. شنو خصني ندير؟ غندير اكس اون فاكتور. دونك هنا كيجي الدور ديال لي زانترفاس. هنا الدور دي زانترفاس يسير بور فاكتوريزي لو كود. دونك هاد اكس اللي قلنا اللي هي كري غادي الانترفاس هي اللي غادي دير لها الفاكتوريزاسيون. هاي كتولي هادي بلا لا كلاس شا اي شين ils vont implémenter هاد الانترفاس. كيوليو بحال قلتي سي اون اوبليغاسيون خصهم امبليمونتيو هادي غتكون غير ديكلاري وهنا غيديروا لامبليمونطاسيون. وكتولي هادي لا كلاس مير ديالهم. Mais c'est pas l'héritage, mais c'est une implémentation. Ça marche. On a le programme principal, on va voir les concepts داخل الفصل. Donc أول حاجة une fois يكون عندكم diagramme de classe ولا شي exercice طويل ديما قلت باش خصني نبدا ديما خصكم تبداو بلا كلاس مير. دونك ندوزو لا كلاس مير لي كلاس ديريفي وغندوزو هاد لا كلاس عندها بوحدها ومسالي غنديرو نفاليديو كاع لي ميثود اللي هما امبليمونطا. دونك هذا هو لو سونس ديال الكوداج د لابليكاسيون. مزيان اكسبلاتور دو سوليسيون. نمشي نشوفو اول كلاس هي الانترفاس. كتعرفوا كيفاش تكريو ان انترفاس. ما عليكم باش تكريو ان انترفاس غتمشيو غير اجوتي ان اليمون غتزيدو اجوتي ان انترفاس او ليو دو لا كلاس غتعطيك الانترفاس. دونك الانترفاس ديالنا سميتها اكريا. هاد الانترفاس اكريا عندها ان مو ريزيرفي سميتو انترفاس. ديما لي زانترفاس كنديروا لهم لو مو ريزيرفي انترفاس. راه ما الانترفاس سي اون كلاس كي هي توتالمون ابستريت ما كنستعملوش لو مو ريزيرفي كلاس، كنديروا انترفاس. Par contre, les classes soit concrètes ou abstraites ou la سيلد ولا حتى partiel كلهم هذوك كيكون حداهم un mot réservé classe. Par contre, les interfaces sont totalement abstraites donc كنديروا le mot réservé interface. بمعنى منين فوا تشوفوا une interface عرفوا هنايا هاد لي زاكولات الداخل كاين غير لي ديكلاراسيون. لي ديكلاراسيون دو كوا soit des propriétés ou bien des méthodes. هادشي اللي غتلقاو. بمعنى لي شون impossible تلقاو لي شون مديكلارين في interface. C'est erreur fatale. Donc comment déclarer une méthode? Pour déclarer une méthode أول حاجة هي تحيدوا لا فيزيبيليتي. ما غديروا لا بيبليك ولا بريفيت ولا بروتيكت. غديروا غير تيب دو روتور نون دو لا ميثود وديروا لي بارامتر فورميل سيل اكزيست وما تنساوش بوين فيدي. بمعنى هاد لا ديكلاراسيون ما كيكونش عندنا لو كور با دو كور هي بروتوتيب. هذه هي الانترفاس. كومون ديفيني الانترفاس هادشي اللي مزيان. دونك هي هاد لا ميثود راه سي لو فاكتور ديال لي كلاس شا اي شي. غنمشيو نشوفوا لا كلاس. هاد لا كلاس شا غادي غتلقاو دو بوين اكري. دونك لاحظوا معايا كاين كلاس شا دو بوين اكري. في سي شارب كاينه لومبيغويتي في هاد دو بوين. في سي شارب ما كنديستينغيوش ما بين ليغيتاج وما بين لامبليمونطاسيون. شا دونك في هاد الحاله كنقولوا لا كلاس شا il va implémenter l'interface écrire. Par contre, mais quand on a classe 2. Une autre classe, quand on a la classe chat, il va hériter maintenant quand on a un animal, il hérite de l'animal. Puisqu'il y a l'interface, la classe chat, il va implémenter l'interface. Donc, puisque il y a un contrat avec l'interface. Donc, c'est une obligation. La classe, c'est obligation, il est de dire l'implémentation. Mais c'est délégué, c'est classe dérivée.
هذا هو الفرق ما بين كلاس ابستراكت وما بين لي زانترفاس. اون كلاس ابستراكت اللي كتكون عندنا هنايا ابستراكت وكتكون عندها شي ديكلاراسيون. هذاك لا كلاس ابستراكت كتكون عندها شي ميثود غير ديكلاري، كدير اون كلاس ديريفي وداك لا كلاس ديريفي راه سي با اون اوبليغاسيون خصها تامبليمونتي لانترفاس ديال لا كلاس ديالها. الا ما قداتش عليها كدير هي اون اوت كلاس ديريفي وهي كتبقى اون كلاس كي ابستراكت رغم ما تكونش عندها اون ميثود ابستراكت. دونك بمعنى شفنا هذا الشيء في لي كلاس ابستراكت. اون كلاس ابستراكت s'il possède au moins une méthode abstraite, cette classe est abstraite. Mais on peut trouver une classe qui n'est pas abstraite et pourtant qui ne possède aucune méthode abstraite et pourtant elle est abstraite. C'est-à-dire غنشوفوا في l'exercice numéro 3 ديال لا ميم سي نلقاو une classe qui est abstraite وعندها une classe dérivée وهذاك لا كلاس ديريفي ما غاس امبليمونتيش لا ميثود كي ذاكرها لي abstraite. دونك هي غتولي ديريفا غتكري une classe dérivée وهذاك لا كلاس ديريفي هي اللي غتامبليمونتي لا كلاس مير دو سا مير. سا مارش. دونك هذا الفرق ما بين لي زانترفاس. دونك ملي يكون عندنا كلاس كتامبليمونتي لانترفاس لا ديكلاراسيون اللي كاينه هنا هذا كلاس سي اون اوبليغاسيون هي اللي خصها تامبليمونتي، كاينش ديليغاسيون. وهادشي اللي قلنا على الشا غنقولوا حتى على شي راه بحال دونك حتى شيان دو بوين ايكرياب بمعنى كلاس il va implémenter ايكرياب وغدير لامبليمونطاسيون ديالها. دونك لا ميثود كري غير كتعطيك لا فاصون كومون يكري داك لانيمال سوا اوف سوا بيان بالنسبه للشا. مزيان شفنا الانترفاس شفنا لا كلاس شا شفنا شي. ندوزو دابا لابان سي سامبل. لابان لاحظتوا معايا ما كاينش لامبليمونطاسيون بيسك هذه ما كتبارطاجيش معاهم داك لا ميم ميثود. دونك بمعنى هاد لا ميثود شويه بارتيكولي بوحدها. درنا فون سيلولير زعما هاد لو لابان كيستعمل غير النيف ديالو وهنا قلنا لو تريتمون il ne fait rien. هاد لا ميثود ما كدير حتى حاجه. دونك في البروغراماسيون اي حاجه قلتي بوين فيرغول الا داك اوكين انستركسيون بمعنى داك لا ميثود نو في rien. صا مارش. دونك ما كاين لا دو بوين الاول هذه غير زدناها باش نبين لكم بان هاد لابان il appartient à une autre famille ما غي امبليمونتي لناش هاد لا ميثود كري. نمشيو لو بروغرام برينسيبال. لاحظ معايا البروغرام برينسيبال هنا شنو غنشوف. حنا غنشوفوا هنايا on va faire un traitement غادي نستعملوا دو كوليكسيون لي كوليكسيون جينيريك اي لي كوليكسيون نون جينيريك. لي كوليكسيون نون جينيريك اي لي كوليكسيون جينيريك ونشوفوا لا ديفيرونس شنو الفرق بيناتهم اي انسي. مزيان نردوا هذه ترو ونهبطوا لتحت ونردوا الاخرى فولس. هذه نردوها فولس نخدموا بعد الاولى عاد ندوزو للثاني. مزيان اسيدي نخدموا بلي كلاس بلي كوليكسيون نون جينيريك. هاي لي كوليكسيون نون جينيريك الريليست شي شفنا في لي كوليكسيون شفنا قلنا لي كلاس نون جينيريك سي اون كلاس اللي هو لو كونتوني ديال كاس ميموار كيكون دو تيب ديفيرون اي دو بليس لو نومبر ولا لا تاي اي لي فاريابل. لا تاي ديال الطابلو اي لي فاريابل c'est-à-dire لاجو ديال لي كاس ميموار اي سو في دو فاصون اوتوماتيك ماشي بحال لي كلاس ستاتيك. والريليز قبل ما تستعملها خصك ديما تطلع الفوق خصك تامبورتي هاد لانين هاد يوزين سيستم بو كونيكسيون بمعنى هاد لا كلاس الريليز اي ابارتي هاد النيم سبيس هادي ما تنساوش هي الاولى. مزيان درنا الريليز وجينا غنديروا غادي اون فا اكسبلوتي البوليمورفيزم. فين ما تشوفوا البوليمورفيزم عرفوا راه عندكم كلاس مير اوبجي ايغال نيو كلاس ديريفي. راه الا كانت عندكم كلاس اوبجي ايغال نيو كلاس ديريفي راه البوليمورفيزم ما كاينش. وقتاش كيكون البوليمورفيزم ملي كنستونسيو كنديروا كلاس مير اوبجي ايغال نيو كلاس ديريفي وهي اللي درنا. لاحظوا مع هاد الريليست واخا سي اون كوليكسيون لو كونتوني دي كاس ميموار بوف افوار دو ميم تيب ولكن في هذه الحاله اللي حنا فيها راه واخا عندي هاد غادي نستعمل الداتا جو في اجوتي دو شيان اي دو شا بلا في الطابلو ديالي في الطابلو غيكون عندي دو شيان اي دو شا. شنو هو التيب ديال شيان راه شيان سي ان شيان راه التيب ديالو هي شيان وشا هو شا ولكن شنو هو التيب غيال ديالو راه هي ايكريا. فهمتيني. دونك هنايا شنو استعملنا لا طابلو ديناميك ولكن كلهم عندهم لا ميم تيب. راه ما الكاز الاولى ان شيان والدوزيام حتى هو شيان ولكن راه لو تيب ديال لي كاز ميموار سي ايكريا ولو نون د الانترفاس راه بحال شي كلاس حتى هو تيب. دونك هنايا غير حنا بغينا نديرو باش نبين لكم الفرق ما بين لي كوليكسيون نون جينيريك. راه في هذه الحاله خصك تخدم لا جينيريسي بيس خدمنا القضيه البوليمورفيزم كاع لو كونتوني ديال كاز ميموار غير هي الريليز صالحه لكلشي. قد يكونوا دو ميم تيب قد يكونوا هي لا بليبار كتخدم دي تيب ديفيرون ولكن حتى دو ميم تيب صالحه. داكشي باش خدمنا هذه. دونك استعملنا لا ميثود اد ديجا شفنا في لي كوليكسيون اد لوغسكون فو اجوتي اليمون بار اليمون ولا كنت غنزيد هاد لي جوبري نديرهم في طابلو عاد انسيرهم في لا كوليكسيون هذاك الساعه غنستعملوا لا ميثود ادريج. دونك حنا مشينا اليمون بار اليمون دونك استعملنا لا ميثود اد. غنمشيو هنايا حنا شنو بغينا غير افيشيو اسيدي ها لو كومبورطمون ديال كري.
لاحظوا معايا هاد لا ميثود كري عندها واحد البارتيكوليتي فاش كاين. هاد لا ميثود كري مديفينيا في لا كلاس او مديفينيا في لا كلاس شين، بمعنى هذه عندها واحد اللقب بلا كنقولوا هاد كري سي اون ميثود بوليمورف. شمعنى بوليمورف؟ c'est-à-dire il prend plusieurs formes. Plusieurs formes, c'est-à-dire une définition dans la classe chat ou une autre définition dans la classe chien. Donc, une méthode polymorphe, si il est défini dans des classes différentes, il se diffère par le corps. ماشي بحال الاوفرلودين ولا السيرشارج هذه كيكون عندهم كتكون عندهم لو ميم كور ولكن il diffère par l'entête par la signature ولكن كيكونوا définis dans la même classe. Donc, il faut distinguer entre overloading et le polymorphisme. Donc, la méthode il est polymorphe. Donc, elle crée بحال toString. toString, c'est une méthode qui est prédéfinie dans la bibliothèque. Elle appartient à la classe Object. Où elle est écrite, elle est définie par le développeur. Les développeurs, qui est en même temps créé qui est nafcha. شوفوا معايا اش غيوقع ملي غنستعملوا البوليمورفيزم. انا الطابلو ديالي ملي غندير فور ايت شنو هو لو تيب ديال الطابلو؟ سي ايكريابل. دونك فال راه ان اوبجي سوا شين سوا شا. انا قلت له اف فال از شا. لاحظ بقى ملي جيت نابليكي فال بوين كريي لا ميثود كريي انت جيت غير هنا ودرت فال بوين فال بوين. لاحظوا كريي بانت. علاش بانت؟ لاحظتوا معايا بقيتو عاقلين في ليكزيست كارغيزون اللي استعملنا بحال هكا درنا كالكول ديال لو كو ولا شي حاجه ولا ميثود ما بانش. حيت داك الحاله داك لا ميثود داك لو كو اللي مديفينيه في لي كلاس ديريفي ما كانتش مديفينيه في لا كلاس مير. انا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس الا خدمتوا معايا دكي حاولوا انكم ما تستعملوش الانترفاس. خدموا ليكزيرسيس في الاول سون ايتيليزي الانترفاس وشدوا لا كلاس مير او ليو ديوتيليزي الانترفاس ايكريابل. استعملوا واحد لا كلاس سميتها انيمال وهذاك لا كلاس انيمال ما ديفينيش ما ديروش فيها كاع لا ديفينيسيون ديال كري. نو خليوها كري كاينه غير في الشوفشي غير في لي كلاس ديالي. ملي غتبغي تافيشي ملي غتبغي تافيشي سي اون اوبليغاسيون. ملي غتخدموا هاد لا كوليكسيون نون جينيريك سي اون اوبليغاسيون غديروا الكاست. ولا بقيتو عاقلين في الكارغيزون ولكم انا الكاس كيخلق مشكل في لي زابليكاسيون. il diminue la performance des applications. c'est-à-dire il réduit la performance de l'application. وقلنا شنو هو الحل وهي فين جا هنا فين جاو الرول ديال لا جينيريسيتي في لي كوليكسيون. ملي كنخدموا لا كوليكسيون جينيريك كتحيد لنا داك الكاس وكنستقوا رابحين في لو طون دو ريبونس ديال لابليكاسيون ديالنا. هذا هو الريزيم. ولكن علاش هنا ما ديرش الكاس؟ الا بقيتو عاقل باش ثاني الكارغيزون شنو كندرت على ليكزيرسيس ما خدمتوش بلا فيسيون نو تساليت وقلت لكم فوالا ها الكاس واحد قلت لكم اسكيليا اون سوليسيون باش ما يوقع الكاس. شنو درنا؟ هزينا داك لا ميثود ومشينا ديكلارينا في لا كلاس مير ورديناها ابستريت. دونك بالنسبه لينا في لا كلاس مير ولات مديكلاري. المهم كتعرفها لا كلاس مير داك الساعه الكاس ما وقعش وراه هي اللي واقع هنا. دونك حتى الانترفاس بحال شي ميثود بحال شي كلاس ابستريت. دونك بويسك انا عندي هاد لا ميثود كري مديفينيه في لا كلاس مديفينيه في لا كلاس شي او ميم طون ديكلاريها في لا كلاس مير اللي هي ايكريابل. لو كومبيلاتور فاش كتابليكي هاد لا ميثود كري على هاد لوبجي كيمشي يقلب عليه بعدا اسكيل اكزيست دون لو تيب. ملي كيلقاها ما كيبقاش مشكل ما غيحتاجش الكاس. انا هاد اف فال از شا راه بغيت باش نافيشي هاد الميساج هذا باش نعرفوا اسكو سي ان شا او بيان سي ان شي مي ماشي درتو باش ندير الكاس. دونك بالنسبه ليا كري هنا في هذه الحاله ما غنحتاجوش الكاس. لاحظوا معايا ملي غندوزو ليكزيرسيس سويفون ليكزيرسيس 2 غنستعمل دو ميثود بوليمورف وحده بجوج. ملي قلنا بوليمورف بجوج بوهم ديفيني في لي كلاس ديالي ولكن وحده فيهم ما مديكلارياش في لا كلاس مير وحده مديكلاريا. اذا وحده غيكون وقع فيها الكاس وحده ما يبقاش فيها الكاس. هذه ديما في البوليمورفيزم. دونك حتى هنا بويسك هاد كري لو كومبيلاتور تعرف عليها حيت مديكلير في الانترفاس ما غنحتاجوش الكاس. سا مارش وهادشي اللي كاين في هاد لاستيس وليكزيرسيس سويفون غتلقاو نشوفوا لا ديفيرونس ملي غنديروا اون ميثود اللي هي ما مديكلارياش في الانترفاس. سا مارش اون كومبيل اي اون اكزيكيوت. Vas-y, collection non générique, j'ai deux chiens, j'ai deux chats. Donc, qui est مشكل. Vas-y. Donc, كنمشيو دابا سالينا مع لي كوليكسيون نون جينيريك. ندوزو دابا الجينيريسيتي. اش كتقول لنا لا جينيريسيتي؟ نردو هادشي فولس هي الاولى فولس ونردو هادي ترو. حتى هي دوله هنا ما كايناش شي ديفيرونس بيناتهم بجوج بويسك ما عندناش داك الفينومين. دونك غنخدموا لا جينيريسيتي ها كوليكسيون جينيريك. هنا جي كري 4 اوبجي دو شيان دو شا. غير الفرق اللي درت هنايا هي انني درت اون ديكلاراسيون ما درتش لاجو.
je déclaré une collection générique en même temps درت l'initialisation. انا كريت لي زوبجي بربعه ودخلتهم هنايا انيشاليزي في الطابلو ديالي واستعملت لا جينيريسي ليست انفيريور كريابل. هاد الانترفاس فين كاينه هنا خصك تمشي امبورتي يوزين سيستم خصك دير هذه جينيريسيتي كوليكشن بوين جينيري. دونك هاد لا كلاس ليست تي اللي عندنا هنايا كوليكسيون هذه هي لا كلاس هذه هي ليست تي ماجيسكيل. تي ماجيسكيل كيقصدوا بها سواء انترفاس سواء كلاس باش تفهموا شنو كاين. دونك هذه هي لا كلاس. هذا الغاي كوليكسيون نيو كونستركتور وهنا لينيسياليزاسيون. وغندير فور ايتش بحال ليكزيست الاخر حتى هي فور ايتش اكرياب. دونك حتى هنا كريي ما غنحتاجش الكاس اصلا. هنا اصلا ما كيكونش الكاس. ملي كتكون عندنا لا جينيريسيتي غينسى الكاس ما كاينش. Ça marche. Donc, on va dire if val is شغال باش نافيسي اسكو ستاشيا. ما تنساوش هاد جيت تيب هذا ديجا شفناه في لا كلاس اوبجيكت. اش كتعطينا جيت تيب بوين فال كتعطيني ديما نيم سبيس بوين كلاس. ملي كتزيد لا بروبرتي نيم كتعطيك غير نون دو لا كلاس. دونك كيف ما تبغيو دو تيب دان اوبجي دير لوبجي بوين جيت تيب بوين نيم غيعطيك لي. دونك بالنسبه لينا حنا هنا غيعطيني سيتين شا ولتحت غيعطيني سيتان شي. اون كومبيل وغتلقاو ميم ريزلت نفس كاين كوليكسيون نون جينيريك كاين لي كوليكسيون جي. Ça marche. Donc d'abord ندوزو l'exercice 2 باش نشوفوا الفرق ما بين لي كوليكسيون جوج. ندوزو الفيشي بي دي اف. ندوزو l'exercice 2. Maintenant, on propose de pouvoir comparer des objets de différentes classes au moyen d'une conversion vers les nombres entiers. Pour cela, on va utiliser une interface avec la méthode de conversion. عطيتكم انا la déclaration la définition de l'interface. Modifier les classes compte et date vu en cours pour qu'il implémente cette interface. Écrivez une classe proposant des méthodes statiques pour comparer deux objets convertibles. Une pour le test plus grande strict, une pour le test plus petite strict, une pour le test d'égalité et en comparant les entiers obtenus par conversion. لاحظوا معايا الدياغرام دو كلاس هو عندي غير لتحت غنشوفوا هاد المسائل. عندي دو كلاس كاينه كلاس كونت كلاس دات. هاد لي كلاس ديجا درناهم في ليزيكزيرسيس غندوزو عليهم على مره كامله. من اللي كيهمني هي لا ميثود بارطاجي. شي لا ميثود تو انت كاينه في كلونت ولا ميثود تو انت كاينه في لا دات. دونك خصنا نفاكتوريزي هاد الاكس اللي كنا في المات غادي نديكلاري واحد نديفيني واحد الانترفاس اي كونفيرتي وغنفاكتوريزيو داك تو انت بروغرام برينسيبال وغنستعملوا واحد لا كلاس هذه غنناقشوا فيها كاين لي لا ديفيرونس اونتر une classe statique et une classe non statique. La classe elle contient que des membres statiques. وغنناقشوا شي حاجه هنايا مهمه عاوتاني في لي كونسيبت ديال لابريتورج. نمشيو اسيدي البروجي ديالنا نكريو لو بروجي نسدو بعد هذا. نتوما كتعرفوا كيفاش تكريو بروجي ولا روتيني داكشي اكسبلواتور دو سوليسيون اجوتي بروجي اي انسي دي سويت. دونك حنا عندنا سي لو بروجي نيميرو 2 هو هذا. غنمشيو لهنا فيزيت ستوديو باش يكزيكوتنا البروجي ديالنا سيليكسيونيناه وغنبداو اسيدي. باش كنبداو كنمشيو اسيدي بالانترفاس. قلنا لا كلاس مير هي الاولى اون كليك سور الانترفاس. هاو لينا عارفين كيفاش نديفينيو الانترفاس ديالنا. انترفاس نو ريزيرفي السميه ديال الانترفاس بروتوتيب ديال لا ميثود. سميت لا ميثود تو انت كنديرو غير تيب دو روتور. قلنا ما كنديروش لا فيزيبيتي كنديرو غير بوان فيغول وما كنديروش لو كور. صافي ولينا حافظين صوارينا ياك مزيان. شكون هما لي كلاس كي فون امبليمونتي هاد الانترفاس اسيدي؟ في هاد ليكزيست كاين كونت بانكير وكاين لا دات. نبداو اسيدي بلا دات. ها لا دات. لا دات لامبليمونطاسيون هي دو بوين اي كونفيرتي. هاد لا كلاس دات غادي نديرو لها 4 لي زاكسيون. ديكلاراسيون دي فاري دانستونس كونستركتور بارامتري. غادي ندير واحد لا ميثود افيشي هذه اللي غادي نناقش معكم سيتي ميثود بوليمورف مي ما كايناش ما مديكلارياش ما عنديش اون انترفاس مثالي افيشاب. خدمت غير ميثود افيشي كاينه في لا كلاس دات او ميم طون كاينه في لا كلاس كونت بانكير وغندير لامبليمونطاسيون ديال تو انت. دونك واخا هادشي درنا هنا رابيدمون ولكن غنقراو مزيان باش نذكروا شي حاجه. قلنا بلا j'ai déclaré 3 champs بلا de la classe date et les caractéristiques par champ 3 champs jour mois année de type درنا privé pour assurer l'encapsulation. كنفهموا هادشي. شي ستاجير غيسولني يقول لي استاذ واش ما استعملتيش لي بروبريتي في هاد ليكزيرسيس؟ هي ما كاين حتى مشكل. انا هاد لي فاريابل دانستونس ملي تكونوا لي فاريابل دانستونس كتخدموا بهم وانت ما غتعاملش معاهم اون دور دو لا كلاس. انا ما غنستعمل مانيبيلاسيون دي فاريابل دانستونس نستعملهم غير في لا ميم كلاس. علاش؟ حيت بريفيت كتعطيني هذا الحق انني ناكسيدي لي فاريابل دانستونس دون لا ميم كلاس. انا شنو معنات بريفيت؟ une variable qui est déclarée privée est une variable qui est visible dans la classe où elle est définie. Donc il y a des variables qui sont visibles dans le fichier كامل ولكن sont invisibles ailleurs. Donc انا كنت باغي نستعملهم ailleurs خصني نستعمل لي بروبرتي باش ناكسيدي لهم. انا ما غنستعملهمش ailleurs غير لداخل. داكشي علاش ما درناش لي بروبرتي. دونك باش ما تكونش شي اوبليغاسيون انت تبقى هاك في الحدوره حتى تكون عندك طالبينها لك عاد ديرها. الكونستركتور بارامتري عرفناه بيبليك دات. درنا ديما ملي يكون عندكم بارامتري حسب شحال عندك من الشون 1 2 3 هذاك هو العدد ديال البارامتر اللي خصك دوز.
صافي الكونستريكتور هي السميه ديال لا كلاس كنعرفوها با دو تيب دو روت هادشي كله قريناه دوز ليكزيرسيس 3 سيدي لا ميثود افيشي ديالنا هي هادي نهضروا عليها شي شويه هاد افيشي اش كدير لاحظوا معايا افيشي غنسيليكسيوني هاد لابارتي من هنا حتى هاد الخدمه شكون اللي كيدير شكون اللي مولفين كنديروا شنو هادشي اللي سيليكسيوني شنو هي جور موا اني هادو كيتسموا سو سون لي كاركتيريستيك دو لا كلاس دات بمعنى لوبجي منين انستانسيو لا دات هذاك لوبجي ليطا ديالو غيحدوه هما هاد لي شون سيتادير هادشي اللي مسيليكسيوني هي الخدمه ديال توسترينغ توسترينغ اش كدير كتافيشي لك ليطا دو لوبجي سو فورم دو شين دو كاركتير اون ليطا لوبجي باش محدد هي بلي فاريابل دانستونس دونك هادشي لي ميثود راه ممكن كون كتسدد لكم انا غو ديفينير توسترينغ في هاد لا كلاس راه هادشي اللي غتروتورني هادشي اللي مسيليكسيون وهاد لا كلاس افيشي غديروا كونسول بارايتلين وغديروا ديس بوان توسترينغ دونك بمعنى افيشي غتعيط لتوسترينغ دونك هاد اكزيرسيس ما درناش اذا افيشي غتلعب جوج ادوار غتلعب الدور ديال توسترينغ او ميم طون غتافيشي في l'écran دونك هادشي اللي مسيليكسيوني سي الدور توسترينغ وكونسول بارايتلين غتافيشي في l'écran هاد لي طا لوبجي هاد لا ميثود افيشي انتم تلاحظوا معايا غنعاود نديفينيها في لا كلاس كونت بونكير وهاد لا ميثود افيشي كيولي عندها واحد لاقاب سي اون ميثود بوليمورف عندها بوليمورف il prend plusieurs formes عندها فورما في لا كلاس دات وعندها اون اوتر فورم في لا كلاس كونت بونكير ça marche وشوفوا معايا ملي غنخدموا لي كوليكسيون نون جينيريك افيك لي كوليكسيون جينيريك شابه هذا هو الجديد اللي كاين في هاد ليكزيرسيس واللي كيهمني هي لا ميثود دامبليمونط لاحظت معايا تو ان سي اون امبليمونطاسيون سي الاخرين كلهم ديفينيسيون ولكن هذه الوحيده سي اون امبليمونطاسيون علاش حيت لا كلاس دات سنات كونطرا مع ايغون ريتيل سي اون اوبليغاسيون خصها دير لامبليمونطاسيون بيبليك شنو كنديروا في لامبليمونطاسيون سي اون اوبليغاسيون خصكم ديروا لو مون ريزيرفي بيبليك ملي كتجي تامبليمونطي بيبليك سي اوبليغاتوار وتحد لا سيناتور وتحيد بوين فيرغيل واللي غتزيد هو لو كور انت لو كور غتزيد شنو درنا حنا في لو كور هنا لوبجيكتيف تو ان شنو غتكونفيرتي ليا اون دات انا لا دات غندير له اون كونفيرسي واللي عندي ان نونتي دونك شديت لاني ضربته 365 ولو ضربته في 31 ودرنا جوج بمعنى انا هاد ليكزيرسيس ما كيهمنيش انا كيفاش داير هذاك الاني ولا لا فالور نو انا غير اختاريت بلا بالنسبه لاني لا بليبار ديال لي موا فيها 31 اختاريت لا فالور سينو خصني نمشي ايتيدي اسكو سي ان اني اون اني الي بيسيكتيل وندير داك ايف موديلو 400 سينو داكشي درنا بلاش انا اللي كيهمني بويسك انا جو في كومباري دو دات هاد ليكسبريسيون s'il régit sur D1 sur la date D1 c'est la même expression qui régit sur la date D2 donc ملي غنكومباري ما غيكونش مشكل ça marche donc انا بالنسبه لي هي تو انت غتكونفيرتي اون دات انا نقدر ندير هنا روتون دي شي فالور تكون الياتوار ونبدا غير كنكومبار انا كيهمني هاد لا ميثود لو تيب دو روتون سي ان نوتي ça marche هادي لامبليمونطاسيون دو لا كلاس نمشي نشوفوا دابا لا كلاس كومبار فين كونت بونكير هي كونت هي غدير لامبليمونطاسيون ديال لا ميم انترفاس اي كونفيرتي عندها 6 دي زاكسيون لي فاريبل دانستانس لي كونستر بارامتري لا ميثود دافيشي ديبوزي روتيري نفس نسيتيهم رابيدمون دونك ان كونت بونكير il est caractérisé par 3 champs نيم والسولد والتيتولار هاد ليكزيرسيس راه درناه فوا سيري نيميرو 2 ولكن لا فيرسيون 1 ديال لا سيري علاش يتلاحظوا معايا هذه حتى هي نفكركم شي شويه فيها في اليمن ملي قريتو لي زاتريبي شنو هي لا ديفينيسيون دان اتريبي كادو سون دي زاتريبي راه لي شون هي اتريبي ولا فاريابل دانستونس عندهم لقب واحد ديفينيسيون دان اتريبي كيقول ان اتريبي سي اون دوني اليمونتير سيتادير انديسونسيابل اتوميك بمعنى ملي كنقولوا اليمونتير سيتادير جو بو با تروفي ان اتريبي كي كونتين ان اوتر اتريبي وحنا شنو عندنا المشكل هنا هي هاد لاتريبي كي سيليكسيوني هاد لاتريبي في اون بارتيكولاريتي هو براسو il contient d'autres attributs دونك هو في لاستيس في الاناليز حتى في الميريز كاينه في اليمن كيقول لك سي اون انتيتي possède un attribut et cet attribut lui-même possède d'autres attributs alors on fait la sortir de cette entité et on lui la donne le statut d'une entité كتولي داك l'attribut كيولي entité علاش حيت التيتولار براسو il contient d'autres attributs غير عنده النيميرو نون برينون لاج اي انسي دي دونك شنو درنا حنا في ليكزيرسيس ملي هزينا التيتولار خرجنا اون في لا سورتي درنا واحد الفلاش كيتسمى اون اسوسياسيون درنا لها حنا غير مونو ديريكسيونيل بمعنى لا كلاس كونت بونكير درنا لو تيرم بلونجلي يوز زعما كلاس اي فا ايتيليزي لا كلاس اللي سمينا حنا كليون شدينا التيتولار غونومينا حيت التيتولار شكون هو لو كليون دو لا بونك وشنو ولات ملي شنو درنا التعديلات هي شدينا لو تيب ما بقاش سترينغ شنو رديناه كليون ورجعنا هذا هو سي ان كلي دو تيب كليون وديفينينا حداها واحد لا كلاس اللي هي انتر لا كلاس كونت ولات كتيزي واحد لا كلاس كونت هادشي اللي كان هذه لا فيرسيون 1 ديال كونت بونكير لاحظت حنا درنا لي دو فيرسيون في كوريكت مزيان دونك ديجا شفنا هادشي انا غير كنذكركم بالمسائل اللي ديجا
constructeur paramétré قد les champs قد les paramètres ناقشناها في لا كلاس بريسيدونت. هذه شنو عندي افيشي لاحظتوا معايا افيشي ها هي عاوتاني درت لها ان نوت كود سيفتني عندها عاوتاني غادي هاد لا ميثود افيشي لي ليطا ديال مدان كونت بونكير. انا كونت بونكير هنا لي شون شحال كاينين لاحظتوا معايا دايره شون كاين ثلاثه النيميرو الصود دوتيلي. انا ما كيهمنيش الكاركتير لا انا بغيت نافيشي غير ليطا ديال الصود حيت الا مشيتي للصود غتلقاه سي ان نوم غير وانا كيهمني هو انني نكونفيرتي داك لو نومبريال منين نبغي نكومباري لي دو كونت وتنكونفيرتيهم يوليو دي زونتي عاد نكومباري. هذا هو لوبجيكتيف ديال لامبليمونطاسيون ديال توينت. دونك انا ملي درت افيشي عاودت افيشي غير الصون كاين صافي. هذه باش ما تقولوش علاش ما افيشيش ليطا كامله. ديبوزي ديجا درناها ديبوزي هي كريديتي الا بغيتو عقلي. دونك ديسبونسور ايغال ديسبونسور بوان مونطون استعملنا لوبيراتور دوبتيميزاسيون قلنا هاد لانستركسيون اي بلو رابيد شي هذا ناقشناه مشى. بالنسبه لروتيري حنا في ليكزيرسيس سميناها كريديتي راه كريديتي هي روتيري. هنا اون فا ديميني لو صوت ديالنا سي موان ايغال سا مارش ديجا فيها. كنمشيو لا ميثود دامبليمونطاسيون اللي تامبليمونط توينت. شنو عندي انا كيسكو جو في كومبيتير لو صوت هو سي ان نومبريال. انا لا méthode توين عندها type de retour et un entier بمعنى لو نومبريال توين سي ال كي فا امبوزي لو تيب ديالها بلا الصود هو اللي خصو يتكونفيرتا والصود التيب ديالو هو دوبل وانا لا ميثود ديال التيب دو روتور هي انت بمعنى الدوبل هو خصو يتكونفيرتا فير انت وهذا كبر من هذا دو بوين دو فيتاي بمعنى هذا الا تكونفيرتا عند هذا الصغير هذا هنا كيكون عندي لي ترانسيباج كاس كتسمى لا كونفيرسيون اكسبليسيت. راه ملي كيكون العكس كنديروا لا كونفيرسيون امبليسيت سيدير كدير اوتوماتيك وبيسك عندي الكاس سي اون اوبليغاسيون انت كديفلوبور هذا هو الكاس اللي هو نسيليكسيون شتي هذاك الشيء اللي بغيتي تكونفيرتي اللي كديرو اونتر بارونتيز هذاك هو الكاس خصك تكونفيرتي كتفورسي يولي انت ça marche. حنا غنشوفوا ملي غنخدموا بلي فالور غتشوفوا معايا لو كاس توجور اي جينير اون بيرت دانفورماسيون حنا غنشوفوها في مومون دو ليكزيكيوشن. ça marche. شنو شفنا دابا شفنا الانترفاس شفنا لا كلاس دات شفنا كونت بانكير. دابا غنمشي نشوفوا لا كلاس كومبار لا كلاس اللي غنناقش فيها شي شويه لا ديفيرونس اونتر كلاس ستاتيك. شنو هاد لا كلاس كومبار شنو كدير فيها 3 ميثود. ها لا ميثود الاولى لا ميثود الثانيه ها 3 ميثود. الاولى سميتها بليكرون الثانيه بلي بوتي والثالثه سميتها هكا. لاحظوا معايا لي 3 ميثود سون ستاتيك. ملي كنقولوا اون ميثود ستاتيك سيتي هاد لا ميثود راه عندها لقب اخر كتسمى ميثود دو كلاس. دونك حنا نسمعوا ملي غنديروا لابيل شوف معايا اش كنسميوها ميثود دو كلاس. ولكن هاد لا كلاس كومبار هما لي ممبر ديالها كاملين سو سون دي ممبر ستاتيك. وحنا قرينا في لا سيري نيميرو 1 فاش كنت كنشرح كيسكو سي اون كلاس ستاتيك بحال لا ميثود مات اللي هي بريديفيني في البيبليوتيك راه غتلقاو داك لا كلاس ملي شويه تقلبوا عليها في ليكسباتور دوبجي غتلقاو داك كلاس مات سي اون كلاس كي ستاتيك بمعنى tous les membres de cette classe ils sont statiques. ما غتلقاش الريحه د لوبجي في لا كلاس مات aucune variable aucune méthode n'est statique في لا كلاس مات. وحتى هنايا عندي كاع لي ميثود tous les méthodes sont statiques بمعنى راه ممكن نجي ندير هنا لا كلاس خصني ندير لو موزابي ستاتيك الا تبعنا داكشي اللي قلنا بالنسبه للديفينيسيون هي قلنا une classe statique c'est une classe qui ne possède que des membres statiques. moi les membres moi les méthodes colonne statique. donc on peut faire statique classe compare. لا ما كافياش السي محمد ما كافياش انك تشوف غير لي ميثود نو خصك تمشي تشوف حتى لي ميثود وتشوفوا لي انستركسيون اللي كاينين في لوكور. انا في لي بارامتر فورمي ديزين دو اوبجي دو فاريابل دو تيب ريفيرونس ديزين اون بارامتر اي دو بليس عندي هذه ميثود كتسمى ميثود دانستونس لوبجي بوين ميثود دانستونس لوبجي بوين ميثود دانستونس. وحنا قرينا اون كلاس ستاتيك راه شنو الديفينيسيون ديالها هي نو مانيبيل اسمعوا مزيان كو دي ممبر ستاتيك. ملي كنقول لي ممبر هما لي فاريابل دانستونس هما لي ميثود هما لي بروبريتي هادو كاملين خصهم يكونوا ستاتيك. انا لا خويا عندي الفاريابل ستاتيك ميثود ستاتيك نون ستاتيك باردون. les méthodes d'instance ce sont des méthodes non statiques. variable l'objet c'est une variable non statique. donc هاد لا كلاس حنا قلنا لا باش تكون ستاتيك خص يكونوا فيها غير لي ممبر ستاتيك بويس كاين عندي لي فاريابل اي لي ميثود دانستونس دونك انا من المستحيل تكون عندي ستاتيك صح مارش. داكشي علاش خدمنا على الكلاس كومبا بلا نوت. دونك شنو كيبقى لي ان كلاس كي نون ستاتيك. شنو هي الديفينيسيون ديالها؟ une classe non statique ماشي بحال الاخرى il ne manipule que زعما غير حاجه واحده non les classes non statiques il peut manipuler à la fois les méthodes statiques et les méthodes d'instance. هذه c'est une méthode statique وهاد to-in c'est une méthode d'instance. donc هاد la classe il peut manipuler à la fois les membres statiques et les membres non statiques. واضح هادشي مزيان
هذا هو الفرق ما بين لي كلاس ستاتيك اي لي كلاس نون ستاتيك. راه ديما ملي تقلبوا على سيرتو في البيبليوتيك ديما شوفوا لا كلاس الا كانت ستاتيك نعرفوا راه لي مور ستاتيك. بحال اوبجاكت، لاحظوا معايا اوبجاكت هي لا كلاس ميثود دو دوزي، غتلقاو لي ممبر ديالها كاين اللي هما ستاتيك وكاين اللي هما لي ميثود سون نون ستاتيك. علاش؟ حيت لا كلاس اوبجاكت اللي نون ستاتيك. صافي كومباري اوبجاكت مع مات وتشوفوا شنو كاين وغتفهموا المسائل مزيان. دونك غنمشيو للبروغرام برينسيبال نفهموا هاد المسائل ديالنا. هنا شنو درنا؟ غادي نكومباريو دو دات ياك. دابا ليكزيرسيس غنخدموا بدو ميثود، غتشوفوا معايا. لاحظوا معايا هاد لابارتي هوب en comparaison entre deux dates, on veut faire en comparaison entre deux. نمشيو هذه نردوها فولس بعدا نخدموا الاولى فولس. مزيان نمشيو لهذه وغادي نرجعوا عندها. مزيان comparaison entre deux dates. غنستعمل البوليمورفيزم. شنو درت كلاس مير دو زوبجي دو زوبجي دات حيت هما اللي غنكومباريهم هما، ولكن درت كلاس مير اوبجي. دابا باغي نستعمل ملي تشوفوا ديما عقلوا معايا، راه ملي بغيت انستونسي وتكون عندك كلاس اوبجي ايغال نيو كلاس، عارف البوليمورفيزم ما كاينش، ولكن ينفع يكتبوا لكم كلاس مير اوبجي ايغال نيو كلاس ديريفي غيجيو يديروا اونتر بارونتيز بوليمورفيزم باش تحضي راسك مع المسائل. البوليمورفيزم هي زعما واش راه غيوقع لك مشكل في لي ميثود، واش مره يكونوا فيهم الكاست مره ما فيهمش كاست. في هذا ليكزومبل غتفهموا مزيان فوقاش ديروا الكاست فوقاش ما ديروش الكاست. تبعوا معايا. دونك انا درت البوليمورفيزم ياك، درت دو انستونس. دابا عندي دو زوبجي ولكن التيب ديالهم هو التيب جينيرال، هو اي كونفيرتي ياك، سي لا كلاس مير. ولكن شنو هو التيب ديال دات؟ هي دات لا كلاس دات، ولكن انا درت لهم اي كونفيرتي. ماشي جيت درت هنايا لاحظوا معايا لا ميثود افيشي. هاد لا ميثود افيشي هو بحال تو انت ياك افيشي قلبوا غتلقاوها ديفينيه في لا كلاس كومبار في لا كلاس كونت ومديفينيه في لا كلاس دات. كذلك حتى تو انت بحالها مديكلاري في لا كلاس دات ومديكلاريا في لا كلاس كونت. علاش كيسيون علاش لا ميثود افيشي ملي بغيت نابليكي على لوبجي درت الكاست، وعلاش تو انت ملي بغيت نابليكي على لوبجي ما درتش الكاست؟ وهذا الشيء اللي قلت لكم انا في ليكزيرسيس قلت لكم سيروا وخدموا ليكزيرسيس وما تستعملوش لانترفاس، ديروا شي كلاس واحده اخرى وما ديفينيوش فيها هذاك لا ميثود اللي هي كانت بارطاج. راه انا درتها لكم في هذا ليكزامبل. دونك بيسك افيشي ما استعملناش اون انترفاس سميتها اي افيشابل ولا اي كلاس مير، انا هاد لا ميثود افيشي كاينه غير في لي كلاس ديالي. دونك لو كومبيلاتور ملي غي ابليكي افيشي غنديرو في انتما انتيليجون عنده غير لي كلاس ديالي جوج حاجات، واحد بلاصه كاينه في جوج بلايص، انا ما غيعرفش واش ملي غيبغي ابليكي افيشي غي ابليكي افيشي ديال لا دات ولا غي ابليكي افيشي ديال كونط بونك. دونك داكشي باش خصك حتى بريسيز كتقول له الا كان هاد لوجي ايت اون انستونس دو لا كلاس دات ابليكي لي افيشي ديال لا دات، سينو ابليكي لي افيشي ديال لوطر كلاس ديال كونط بونك. حتى تحدد لي. دونك انا عندي دو دات درت لهم بجوج حتى يكونوا بجوج بهم دي دات. ملي غنديروا كونط بونك لتحت غنديروا عاود ايس ديال لي كونط بونك. صا مارش. انت تو انت ما درتش الكاس. علاش؟ حيت تو انت هي كاينه في دات وكاينه ولكن ديكلاريا في اي كونفيرتي. دونك هو الكومبيلاتور ملي كتقول له نتايا ابليكي لوجي على تو انت اول حاجه كيدير كيمشي يقلب عليها في لا كلاس مير. الا لقاها في لا كلاس مير ما كيحتاجش الكاس، الا ما لقاهاش خصو يرجع يفيريفي هذاك لانستونس دو كيل كلاس، واش في دات واش في لي كلاس ديال الاولى ولا الثانيه، عاد كي ابليكي وخصو يدير الكاس. صا مارش. انت لاحظوا معايا باش تبان لكم شي نجي هنا نحيد الكاس باش يبان لكم الامور. ياك مديفينيا افيشي شوفوا غندير غير نحيدو حتى افيشي. لاحظوا معايا افيشي كاع ما غتبان باش ما حيت انا نزرب عليكم واحد الكود مكتوب دي 1 دي 1 بوين. كاينه شي افيشي ما كايناش. لاحظوا معايا افيشي ما كايناش ولكن تو انت كاينه. راه بجوج بهم بحال حيت افيشي ما كايناش في اي كونفيرتي. دونك شنو خصنا راه كاينه غنكتبوا اي لا ميثود افيشي ياك مديفين هاي اي افيشي نسدوا البارونتيز بوين فيرغيل، ولكن غنجي ندوز بارونتيز على هذيك وغنقول فوالا غنفورسي هنايا هذاك لو تيب اي كونفيرتيبل غادي نكونفيرتيه يولي دات. غنرد له الكاست غنجي هنا وندير بارونتيز اخر وغنحول اي كونفيرتي يولي دات. بمعنى خصني حتى تحول على كونترول حتى يولي دات. ها هي افيشي تقادات صا مارش. دو ميم بوغ دي. لاحظ معايا الا درتي دي هنا نحيدو ياك هادي نحيدو هنا ونديرو بوين غتبان لي تو انت كاينه. ولا الانتيليجنس راه كيساعدك حيت نتوما غتخدموا ليكزامان غتخدموا في البابراس ما غنبان لكمش الفيزيتو ما يعطيكش هاد الانتيليجنس خاص تكون فاهم.
دونك انا ملي غندير دي ان لاحظوا معايا تو انت باينه لاحظوا هنا الانتيليجنس ما عطانيش لا ميثود افيشي وفهموا علاش هذه عطاها لي حياتهم ديكلاريا في لاكلاس في الانترفاس افيشي ما كايناش اخي صافي هادشي اللي كاين هذا هو لاستيك دونك شنو درنا باش خدمنا هنا خدمنا القضيه الفرق ما بين دو ميثود بوليمورف وحده ما مديكلارياش وحده مديكلاريا نتوما دابا ندوزو نفيريفيو لي ميثود دو كلاس شفنا ميثود بلي بوتي بلي غران او ايغال لاحظ معايا هاد كومبار لاحظوا غير شوفوا معايا هاد لا ميثود الرايت لين انا اصلا كنستعملوها بزاف ومزيان تكون كترومارك ياك حتى هي سيت ميثود اسكو سيت ميثود دانستونس ولا ميثود دو كلاس هادي راه سيت ميثود دو كلاس بري ديفيني لاحظوا معايا ملي بغينا نستعملوها نو سوم اوبليجي نعيطوا لا كلاس بوان لا ميثود وكذلك في لي بوتي تا هما سو سون دي ميثود دو كلاس بحالهم بحال رايت لين بحال ريد كي بحال ريد لاين بحال دونك ملي تبغي تستعملوا لي ميثود اون دهور دو لا كلاس او اي سون ديفيني سانتاكسيكمون في لوريت اوبجي خصك تكتب لا كلاس بوان لا ميثود يعني داكشي علاش هاد لي ميثود ستاتيك عندهم هاد اللقب ديال ميثود دو كلاس سانتاكسيكمون خصك تكتب لا كلاس بوان لا ميثود والاخرين اللي كنستعملوهم بحال تو انت وكذا وافيشي اللقب اللي عندهم ميثود دانستونس ها هي تو انت سيتي ميثود دانستونس بمعنى اوبليغا سانتاكسيكمون تكتب لوجي عاد دير لا ميثود مزيان هاد المصطلحات قادوهم donc plus petit plus grand égal ce sont des méthodes de classe to int to afficher ce sont des méthodes d'instance donc on va comparer لاحظ معايا انا شنو اختارينا دو دات الاول في 2011 والثاني 2020 بلا دي 1 اي انفيريور دي 2 ملي غيتكونفي سا اون اونتي هاد لا دات دي 1 غيكون صغر من دي 2 دونك انا ملي غنابليكي لي ميثود حيت بلي بوتي درت دي 1 دي 2 بارامتر اذا هذه غتكون ترو وهذه فولس وهذه فولس حيت ماشي بتساوي صافي دونك ترو فولس فولس اون اكزيكيوت et on observe لاحظوا معايا après la conversion comparaison entre deux dates ها la date ديالي avant la conversion une fois conversion en entier ها كيتحول لي في entier ها هي كيولي deuxième date ها ملي تكونفيرسا لا فالور ديالو en entier لاحظوا معايا هاد لا فالور مع هاد لا فالور دونك دي 1 صغر من دي 2 لا كومباريو هذا مع هذا صغر اذا الان لا ميثود بلي بوتي هي اللي غتكون الاخرين فولس داكشي اللي دونك ليكزيرسيس لي ميثود كاع لي ميثود اللي خدمناهم تفاليداو شي اللي كيخرج لكم لي سون كوريكت راه هنا اش كنديروا كنفاليديو لي ميثود اللي امبليمونطي دونك لا ميثود افيشي لا ميثود تو انت كاع لي ميثود اللي خدمنا كلهم صحاب كومبار اي انسي دو سويت بلي غرون بلي بوتي كلشي مزيان مزيان دونك نمشيو لهنا سدينا هذا غنمشيو دابا دوزيام نكومباريو لي كونط بونكير مزيان هادي نرجعو فولس بحال كيما كومبارينا les dates on compare aussi les comptes bancaires je vais dire مزيان هيدي بليس هاي غطست comparaison entre donc comptes bancaires راه بحال دابا ملي فهمتوا الاول ما تلقاوش مشكل هاي comparaison entre donc deux comptes bancaires غادي انستانسيو deux objets type général ديالهم هو inconvertible و les objets غيكونوا deux comptes bancaires اذا حتى هنا غتكتبوا كومونتير polymorphisme Donc, ملي غنابليكي لا ميثود افيشي جو دوا ماسيري هذاك لانستونس اي سي ان كونت حيت افيشي عندي مشكل كاينه في كونت وكاينه حتى في دات خصني هاد لوبجي حتى نقول له واش انت اسكو فو زيت اون انستونس دو لا كلاس كونت ابليكي لي افيشي وي دو بليس خصني ندير الكاست انا شرحت لكم قبيله بحال و تو انت ما فيهاش كاست حيت تو انت مديفينيا في لا كلاس كونت او ميم طون ديكلاريا في لو تيب جينيرال اللي انت دايرو في كلاس جينيرال ما غنحتاجوش عافيو غنابليكي هنايا لي ميثود بلي بتي بلي غران دونك شنو اختارين هنا لاحظوا معايا خديت انا الصوت هو هذا الصوت ديال الدوزيام كونت هو هذا انا ملي غندير الكاست هاد لابارتي غطير بيغ دانفورماسيون داكشي اللي مور فاسيل كذلك بمعنى الكونت بونكير الصوت ديالو كبر من الاخر اذا لا دوزيام ميثود هي اللي غتكون فري سي دير بلي غران سي ان اي بلي غران كو سي بمعنى في الريزلت غتخرج ليا فولس ترو فولس اون اكزيكيوت تلاحظ معايا comparaison entre deux comptes ها لا كونت ديالي avant la conversion solde après le compte لاحظوا معايا كاين perte d'information داكشي اللي مور الفاصله كله شتي هذا هو شنو لو رول ديال الكاست الكاست ديما يجينير اون perte d'information كذلك لو دوزيام كونت بانكير هو تا هو ملي تكونفيرتا اون فوا كومباريت الكونت 1 مع سي 2 وخرجت لي الثانيه هو بلي غرون هي اللي ترو فولس ترو دونك داكشي ديالنا صحيح كلشي فاليدي المسائل واضحه مزيان les objectifs sont atteints داكشي اللي بغيناه l'exercice 1 و l'exercice 2 وصلنا له غنشوفوا l'exercice 3 l'exercice 3 لاحظتوا معايا غتشوفوا غير دياغرام دو كلاس وغنخلي ان شاء الله حتى الفيديو الجاي وعاد نعطيه لان طويل شي شويه غير هذا خصو فيديو بوحدو لاحظوا معايا طولت لي كلاس عندنا بزاف هنا غادي اكسبلواتيو لي كلاس ابستريت ولي زانترفاس والبوليمورفيزم كاع داكشي اللي شفنا من الاول عام ثالث
يلا سيدي بون كوراج، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، اي او revoir.